سلام سلام فتواتن كورانن أمن العالم تركو نيشان علي بيتسب ببزلهم هو سلامكم بزحتر في بللي انكو عرما نفشان علي بسلام مزاقهم نايلو معنتي فيديوز خوم كعا اسكي بزعوازهم كلتا شك كورينات الزخون صبوات حدا نجار كنورينا مالتيو ناي مانديو ليلنا عليك استبعيسو ناي مانديو أفز ميدانا مسؤزنا فارا أزلوسي حق أديو ويس مشت تحقيفهم نحضر نعنا بزيد صوتلنا له انت أي تميسترو اتحقس أي نزل حبيرنا نرينا مالتيو اسكا حبيدي في سامة تخطاتلو نشان علي حد يفسخونكم سابسكرايب نبرتهونكم كعا لايك شر اناقوركم عبرتاتعني لايك شر نتكور ريكعا كابل بينا مسكم قيا كبرات أحواتي الشي كرميا يرزلت إنه نجر نتعيا كرم خالد سلسة معتي خون نللي بفيسبوك يرأي أنا للي بهوتي اللي مويتها إلهم فيديو صريح من يوم بونس فتعري قريب ولا ونس كم زجرك صريح حازمت جنزة نايما كواحد قالوا ديو نايما كواحد قالوا دي أنا سقراءات إنه من ولا صراحة هون ولا برانكي هون سي بنايسا وموت عبد علي مريت كل سبسي كم يجرنا ميت لنا فيديو نسرح ندعي أنا يجرمن اللي كم زي موته كيف اللي تقول لي كنسي حل أخمي اللي فقد اللي سب ميته قبل زي موته بتشافت أريك أري والله خب خمسة عينة برانك تزي جور بخمسة عينة صراحة تزي صاروا يمرت مكنياتهم بزح سبقة أرنا أنفتاون سلازلوا سلازجنا أزلوا مالتي كان إيك عنسي سب بدو خلوا موت كتمنى اللي خدا نسبع لس انتي يسمعوا نزل حسوا انا كبرت حواتي ليلينا عليكس نايمان ديوم تفلاليو نايمان ديوم تبعيسوهم نزل انتي مسلكم قدمي نافتي انا حسابي مهابي نسخاتكم هو نايمان ديوم تبعيسوهم ويكعا ايتو اس نزل أكومين تزحفوا مالتيو الشي نفس إنه يبقى عليه حسب خركة لخوجن ليلنا عليكس بفص متعمر أي تبعسون تايد أنا من تايد أتبعسنا جزعنا ولا بجدي صراحة لو تلكمني صراحة يخمس قارم زلا نعبنت عبزيك أزيل الزرقكم زلا فوتو انتاينهم عبزي إن ماني رأيكم له رتانا أبراهام عبزني يخل تقالعو بتعمي زفا أرو قالعود بتعمي زكبا وريم قد ما أميديا أنها مزقو كمزي كوانا كارثة بيتحيزو كارثة بأي حيزان ناروي خمسة نهاية دفاعتنا فيديو خمسة مالت حرك زين السات وقصة حرك زين مو نسيو وقصة قينا فيديو صارحو قد مشت تحقق ايفون يمزحادرو بتعمي مزلنا فافقو دقيقة كوانا زي أي فهلالين ازي تفال تاريخهم نمنت هيدا أيام أميديا مزيون كمزي زخون انتلكم صراحة بتشاي مكنياتهم حارسي حرك زي بقى نورمال فيديو قلل زل فيديو صارحمو تفيو بزح يخونن تملكات بزح يولا من خمسة خوينا تبعيسنا أجلب عيسنا نجلب كيرا كحيلات النيد أريمات النيد إنها ورد حرمات يمكن تسبق خمسة تاني حدش نجرنا ولا سلازمت بزح فيو سلازقني له فيرال سلازوت كوم غيرهم كسرحوا يقدروا مالج كوم غيرهم نخسرحوا زقدر منيو تملكات تعي فيديو كسرح خلو نايت خمسة قلل زلا نايف أرديو ولا نايزو خنة مرتاو نجر كسرح خلو سبير إلهم تبعيسنا تقاتلنا خمسة خوينا إلهم كسرح خلو دم سب يري لهم على سلازين ساتهم دم تاي خون له نافت بزح سب زري لهم عينة رياكشن يسرح له مالتنا كم نقولهم زلس نحنا بعالتنا عينا مالتيو مكنياتهم ندعي حدا سبسي نايسب سلام دي زي اللي يخينو كم اي فلت نسب سلام كي نخمت سخلو اي رأيلي كم زي تقاني نخمت سخلو اتيل وادو وقع وادو وفتح وادو وتبعي سمدو تبعي نخمت سخلو كن فيديو اي رأيلهم فايرالي وزق مالتي انا ليلنا عليك رما بفصم تأمر اي تبقاسون تايدا صراحة يمسر حزالهم بر مشت تحقق ايفهم يوم زحادرو كن بزياقات او مالتي حازي إذا تملكاتي من الفوت أنا قاري ولا حق مزرعة أنا حزي بقى خمسة بترجع كرأس لزرع خمسة بترجع كافت زرع هو كم زي توأس بقمة العنبر مساعتهم نيري خواني جن نحنا كافت فيديو رئينا أن نفرر مكنياتهم تبع إسنا تيلومنا ويتاخ حزن خا تبع إسهم كان قلت تبليخا اتوشت أحق أو جن خالي أيو
እና ኣነ ብዓይነይ እቲ ኣብ ኮሜንት ዝፅሓፍ ዘሎ ፀርፈሎ ብዙሕ ነገር ኣሎ እንድዩ ቀዳማይ ነገር ፀርፊ ፅቡቅ ኣይኮነን ግን ደሞ ሓደ ግዜስ ሰብ ደሞ እንታይ ክኸብል ነይሩ ምክንያቱም ኣብቲ ቪድዮ ዝሪኦ ዘሎ ብቻ ኣይክፈርስ ዝኽእል ተባኣይስና እንተኢሎም ዋይ ከምዚ ሕዚ ንኣብነት ንሬሊ ኣነ ኪሱ ይፈቲሕዋ ወይ ከዓ ንሱ ክሒድዋ ናብ ካሊእ ጓል ከይዱ ከምዚ ገይርዋ እንድሕር ኢሉ ቪድዮ ሰሪሑ ተባሂሉ እንድሕር ቪድዮ ሰሪሑ እቲ ተመልካቲ ኣብቲ ቪድዮ ዝርአዮ ብቻ ኣይክፈርስ ዝኽእል ምክንያቱም ብድሕሪ ካሜራ እንታይ እኒኦ ዝፈልጡ ተኣምር የብሉ ንሳቶም ምሽት ተሓቂፎም ይሓድሩ ወላ ኣሲ ክፈላለዩ ኣይደልዩም ብጣዕሚ ዝነፋፈቁ ንዓና ግን ኣብዚ ብዙሕ ሕማቕን ፅቡቕን የርኢና ሕማቕን ፅቡቕን ይዛርቡና ክንጭኖ ኣይገብሩና ግን ደሞ ዶላር እዩ ስራሕ እዩ ከምኡ ዝገበሮም ዘሎ ኣይትጨናነቁ ማለት እዩ ኣነ ግን ብጣዕሚ ዘንቆም ሕዚ ተጋሩ ስራሕ ይጅምርዎ ኣለዉ ምክንያቱም እዞም ትሪእዎም ዘለኹም ክልተ ፍቑራት በተለይ እዚ ኣብርሃም ዝበሃል ማለት እዩ ዘይጣዕማ ጓል የላን ሕዚ ካ ሰሙኑ ተሪእኹምዎ ምስ ካሊእ ጓል ከዓ ስራሕ ጀሚሩ ኣሎ ማለት እዩ እዚ እንታይ እዩ ትሰብ ወረ ስለዝፈቱ ሕፂቱ ናይ መጀመርያ ኣፍቃሪኡ ክሒድዋ ናብ ገለ ከይዱ ምናምን ክበሃል ከሎ ትሰብ በቃ ከምኡ እዩ ዝፈቱ ናይቲ ሰብ ፀባይ እንድሕር ሪኢኻዮ ሕዚ ኣነ እንደ ዓሙ ይሰርሕ ሕዚ እንደ ዓረብ እንድሕር እሰርሐለዮ ማለት እዩ ናይቲ ዓሙይ እንታይ ኣትፈቱ ኢለ ፀባይ እንድሕር ፅንዕያ ብፀባይ እንድሕር ረኣኸይደያ ተዓዋቲት እያ ምን ግዜ ናታ ፀባይ ይሕመቕ ይፀብቕ ብፀባይ እንድሕር ረኣኸይለያ ናታ ፀባይ ክኢለ እንድሕር ነይረ እቲ ዝዕወት መን እዩ ኣነ እየ ስለዚ እዞም ዩቲዩበራት ደሞ ናይቲ ተመልካቲ ፀባይ ባህርያት ስለ ዝተረድዎ ዝጠቕሞምን ደስ ማለት ንዓቶም ዝጠቕሞም ቪድዮ ይሰርሕ ኣለዎ ማለት እዩ እና ክብረት ሓወተይ ኣነ ብኸምዚ እየ ዝገልፀለዉ እምበር يعني كمزي نمتاعهم كم السرح زلون يبري سرحية أيخون عنده خمزي خينا يلم دراما الناس سرعوا نحنا كان عرب شنتيت النحاس أو ناكن دينا يسقط نارا قص سرح نسرح لا زي أتوم جن حز تبع إيش نايلو مزيم ما حدا مو خن تكعر رأيه مثلي سب تبع إيش كم زعر دمو يمهر الله والتي أنا من مزت عرفنا جري لي أنا دمو نع أتوم تفتوهم ترن أو تجنا أولم دمو أي تجنا أو منم أي تواسي منم أي خوني عندهم نداء أقوى تتفاعلين بتحمل زنا فافقوا مالتي أنا حد نيخن تعيم زي حرقنا هل كنت خيانة بخيانة شام قولي تلقى يتعشوا سكينة أحسك ونسنا أحا أنا قلنا براس أنا مالتي عندما دانك أمام سلكنا نيون عناون أبرتاتعنا ويس جدنكم زلنا تبعيسنا فقريناكم زيرنا اللي نحن مسألنا كمي زواج قنام زحزق زي زرزرو سرح الناس رح يخم زقورهم زلون مباليو أنا أتي ليلي عند أليكس أي تجرنون مالي تفيديو سلسلنا يو لايك شير